Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بيكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطلبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. احنا الحقيقه كان فاضل لنا جزء صغير كده في الاميونيتي، وبعد كده ان شاء الله باقي الحلقه هيبقى ريفيجن على الاميونيتي كلها اللي احنا قلناها. علشان برضو نكسب وقت ويعني نربط النقط مع بعضها. هنبدأ بأول حاجة كده في شكل سلايدز كده سريع. خلال أول 5 دقايق هنقول تقريبا إيه اللي إحنا كنا قلناه في الحلقات اللي قبل كده. بدينا الاميونيتي امبلانتس. بصوا معايا على السلايد دي. بيقول لحضرتك إن الاميونيتي امبلانتس divided into two parts or two types. The first is the structural immunity. The second is the biochemical immunity. The structural immunity divided into two types or two parts. The first is the pre-existing defenses as the epidermal cells and cell wall. وكان عندنا induced defenses as the cork formation, the formation of tylosis, deposition of gum, cellular immune structures, getting rid of the injured tissue or hypersensitive response. الحاجات دي كلها كانت تغيير في الستراكشرز، يعني يا اما ستراكشر ثابت ما اتغيرش، يا اما حصل ان هو انديوزد او استحدث بعد كده. طيب هنا في عندي كمان بايوكيميكال اميونيتي. البايوكيميكال اميونيتي كانوا 4 main points. كان the first is the receptors, the second is the antimicrobial chemicals as phenol glycosides and non-protein amino acids as the cephalosporin and canophynyl. لكن كمان كان عندنا antimicrobial proteins، وكمان عندنا inducible post infection. السلايد دي بتعمل لك سمري بسيط قوي وسريع جدا للاميونيتي امبلانت. طيب نعدي نشوف الاميونيتي ان انيمالز. هنلاقي الهيومن اميون سيستم هنقسمها ل 6 main points. The first is the lymphoid organs, the second is the lymphocytes, the third the other white blood cells, the fourth is the macrophages, the fifth is the assisting chemicals، وبعدين عندي انتي بوديز. طيب يبقى احنا دلوقتي هنتكلم عن مين؟ هنعمل ريفيجن على مين الليمفويد اورجنز دول. خلي بالك انا عندي 6 مين بوينتس از ذا هيومن اميون سيستم. 3 فيهم وايت بلاد سيلز، يعني الليمفوسايتس والاذر وايت بلاد سيلز والماكروفاجز دي اليوكوسايتس، وبعدين دول كيميكالز برضو بتطلع من اليوكوسايتس، وكمان عندي انتي بوديز. كان الليمفويد اورجنز دول اللي هو الاورجنز اوف ذا اميون سيستم كانوا ال6 بوينتس اللي قدامنا دول. كان بون مارو، وبعدين تايمس جلاند، وبعدين سبلين، تون سيلز، باير باتشز اند الليمف نودز. طيب اتكلمنا عن فانكشن بتاع كل واحده من دول كانت بتعمل ايه، واكيد حضراتكم فاكرينها لان الحاجات دي ما تتنسيش. طيب تعالى للليمفوسايتس. الليمفوسايتس دي ايه؟ دي كانت بي سيلز وتي سيلز وناتشورال كيلر. طبعا حضراتكم واخدين بالكم ان التي سيلز دي طبعا كلهم فورمد فروم ذا بون مارو، لكن البي سيلز والناتشورال كيلر فورمد اند ماتشور ان بون مارو. التي سيلز بقى هيبقى ليها حته صغيره انها فورمد ان بون مارو and maturated and differentiated inside the thymus gland due to the presence of thymosin hormone. So the differentiation of T cells, helper T cells, cytotoxic T cells, suppressor T cells. طيب يبقى دي النقطة الثانية في الهيومن immunity. طب النقطة الثالثة كان the other white blood cells اللي انتوا عارفينهم البيزوفيل والاسينوفيل والنيوتروفيل، ودول الثلاثة دول كانوا جرانيوليتد، وكنت بعرفهم حسب السايز والجرانيولز اللي موجوده جوه. تبص تلاقي الاسينوفيل اكبر شويه من النيوتروفيل، النيوتروفيل اكبر شويه من البيزوفيل. الجرانيولز اللي موجوده في الاسينوفيل الكلر بتاعها مختلف عن النيوتروفيل عن البيزوفيل لما اعمل لها داينج او احط عليها بيجمنت. لكن المونوسايتس ديت نون جرانيوليتد الحقيقه، يعني ما فيهاش جرانيولز، ودي كانت تشينج انتو ماكروفاجس when that needed. طيب يبقى احنا خدنا الثلاثه دول كانوا جرانيوليتد، والمونوسايتس نون جرانيوليتد، ودول كلهم اذر وايت بلاد سيلز غير الليمفوسايتس اللي قلنا عليها. طيب بما ان المونوسايتس هتتحول لماكروفاجس يبقى ندخل على الماكروفاجس. الماكروفاجس كانت عندي فيكسد ماكروفاجس وعندي موبايل ماكروفاجس. فيكسد ماكروفاجس دي نير ذا بودي اورجنز، ودي بروتكت ذا بودي اورجنز اجينست ذا باثوجينز. لكن الموبايل طبعا بتعمل collect the information about the pathogen. طيب تعال نبص كده على الاسيستنج كيميكالز. الاسيستنج كيميكالز دي كيموكاينز
احنا قلنا ان الكيموكاينز دي بتعمل اتراكشن الماكروفاجس ات ذا سايت اوف انفكشن. انترليوكين دي الكوميونيكيشن لانجوج اللي بين السيلز اوف اميون سيستم وذ ايتش اذر اند ذا سيلز اوف اميون سيستم وذ اذر بادي سيلز. وعندي الكومبلمنتس اللي بتعمل لايسيس وعملنا ستريس عليها، والانترفيرون اللي احنا قلنا ان هو secreted from the cells infected by virus and protect the neighboring cells against the infection with virus and decrease the viral ability to duplicate its genetic material. طيب يبقى احنا اتكلمنا عن الاسيستنج كيميكالز واتكلمنا عن الماكروفاجز، دلوقتي هنتكلم عن الانتيبوديز. طبعا التايبس اوف انتيبوديز احنا عارفينها، جي اي جي ام. طبعا اي جي قلنا ده اميونو جلوبولين، اي جي جي اي جي ام اي جي اي اي جي اي اي جي دي. طبعا الاستراكشر بتاع الانتي بودي مهم قوي ان انا اعرف ان هو consists of two long polypeptide chain وبسميها heavy chains و two short or light chains، ودول connected together by disulfide bond. وطبعا في antigen binding site، الانتيجين binding site دول الاثنين similar in the same انتي بودي. وقلنا لحضراتكم كمان ان المنطقه دي كلها بسميها دي variable region علشان دي differ from one antibody and the other. but the rest الباقي بقى ده كله ده بنقول عليه constant region او C region. طيب بعد الانتيبوديز قلنا ان الانتيبوديز ليها 5 ميكانيزمز، كانت neutralization، agglutination، precipitation، lysis، antitoxins. طبعا حضراتكم فاكرين الفروق بين الميكانيزمات اللي بتعملها الانتيبوديز وبعضها. لما جينا نتكلم عن الهيومن اميون سيستم ميكانيزم، كان الميكانيزم تقول ايه؟ كنا قلنا ان احنا عندنا تو سيستمز، واحد اسمه innate immunity والتاني اسمه acquired immunity. The innate immunity divided into two lines, the first line and the second line. The first line is وافتكر ان الانيت اميونيتي يعني ايه؟ يعني دي اميونيتي احنا ما اكتسبناهاش، ده احنا اتولدنا بيها زي ما هي. وبالتالي الفيرست لاين اوف ديفense اللي هيمنع الباثوجين انه يدخل اصلا للجسم كان سكين، سترومين، ان اير، والتيرز، ميوكس، سلايفا اند اسيدك جاستريك جوس انسايد ذا ستومك. لكن لو عدى الفيرست لاين اوف ديفense يبقى لازم يواجه السكند لاين اوف ديفense. سكند لاين اوف ديفense ده هتبقى الانفلاماتوري ريسبونس اللي انتوا فاكرين الاكشن بتاع الماست سيلز اللي بتعمل سكريشن للهيستامين، والهيستامين بيعمل ايه؟ وهنعمل ستريس عليه في الاسئله اللي هنقولها في الريفيجن دلوقتي. وعندنا الناتشورال كيلر، عندنا الفاجوسايتوزس، رغم الناتشورال كيلر دي ليمفوسايت لكن دي برضو دي innate immunity. الفاجوسايتوزس والانترفيرون والكومبلمنتس كل دول بعتبرهم سكند لاين اوف ديفense. طب يبقى الباثوجين علشان يدخل للجسم ويحصل له سبريدنج محتاج يعدي كل اللاينز اللي قدام حضراتكم دي، الفيرست لاين والسكند لاين. طب حصل سبريدنج للباثوجين انسايد ذا بادي، يبقى هنا دخلنا على الثيرد لاين اوف ديفense اللي بنقول عليه اكوايرد اميونيتي. يبقى كل اللي احنا قلناه ده الفيرست لاين والسكند لاين دول اتنين innate immunity. طب الاكوارد اميونيتي يبقى قدامنا حاجه من اتنين، يا اما هيومورال اور انتي بودي ميديتد اميونيتي، يا اما سيلولار اميونيتي. طبعا حضراتكم فاكرين الستبس اللي بتحصل في الهيومورال اميونيتي والستبس اللي بتحصل في السيلولار اميونيتي قلناها في الحلقه الاخيره. طيب كان في التي هيلبر سيلز لما تحصل لها اكتيفيشن او تبقى فولي اكتيفيتد كانت بتعمل سكريشن اوف سيتوكاينز، وكنا نفتكر برضو ان السيتوكاينز دي بتعمل اتراكت الماكروفاجوس وستيميوليت تي اند بي ليمفوسايتس واكتيفيتنج ذا ناتشورال كيلر وريكوجنايزنج ذا انتيجين اون ذا ام اتش سي 2 اور الام اتش سي اللي هو الميجور هيستوكومباتيبيليتي كومبلكس، وفي نفس الوقت بتعمل اكتيفيشن للتي سي علشان تعمل سكريشن للبيرفورين والليمفاتيك توكسينز. ده بالنسبه للسيلز اللي انفكتد باي فيروس او كارسينوجينيك او امبلانتد سيلز. لغايه كده احنا كنا وصلنا لغايه ما قلنا الاكوايرد اميونيتي كانت الحلقه اللي فاتت. كان يا اما الباثوجين هنا هيبدا هنتعامل معاه في البادي فلويد اللي هي الليمف والبلاد، يبقى الفيروس ولا البكتيريا ولا الميكروب ده منتشر في البلاد والليمف، يبقى بنعمل له انتي بوديز تجري في البلاد والليمف لغايه ما تعمل ادهير للانتيجين ده. وطبعا بتعمل الخمس ميكانيزمات اللي قلنا عليهم من شويه. لكن في نفس الوقت في فيروس ممكن يكون دخل جوه سيل، او في سيل اتحولت كده بقت كارسينوجينيك سيلز او بقت كانسر،
او في implanted organ، حد زرع كدني، زرع ليفر، زرع كده، يبقى في الحالات دي مش هينفع الانتي بوديز تتعامل، لان الانتي بوديز دي بيج موليكيولز مش هتعرف تدخل السيلز. يبقى علشان كده هنا بنضطر نعمل حاجه تانية اسمها، او الجسم بيعمل حاجه تانية اسمها سيلولار اميونيتي، وده بنحتاج التي سيلز. طبعا التي هيلبر بتعمل اكتيفيشن، بيحصل لها اكتيفيشن من الانتيجين بريزنتنج سيل اللي قلنا عليها قبل كده، وبعدين بتطلع لي سايتوكاين بيعمل ستيموليشن للتي سي عشان تعمل كده. طيب لما خلصنا على كل الباثوجين اللي موجود في البلاد والليمف والسيلز اللي كانت انفكتد باي فيروس او الامبلانتد اورجانز او كده، يبقى بعد كده فاضل ايه؟ فاضل ان لما بيحصل انفكشن الجسم بتاعنا بيبدا الهايبوثالاموس يعلي لي البادي تمبريتشر، عشان هو عارف ان لما التمبريتشر تزيد يبقى الجيناتيك ماتيريال مش هتقدر تعمل دوبليكيشن، هتتكسر بسهوله. يبقى علشان كده بيحصل انكريز البادي تمبريتشر. طب بيفضل يعلي التمبريتشر بتاع الجسم ويبدا بقى تعبانين وفي سيمبتومز وكل الايه الحاجات بتاع الديزيز. طب خلصنا الباثوجين، طب عايزين نرجع زي ما كنا الاول. هنا هنلجا للثيرد تايب اوف ذا تي سيلز اللي هي تي سبريسور سيلز. تعالوا نبص كده نشوف التي سبريسور سيلز بتعمل ايه. تي سبريسور سيل دي بتشتغل افتر ديستروينج ذا انتيجين، يبقى خلاص دمرنا الانتيجين هتبدا التي سبريسور سيل. تي سبريسور سيلز with the receptor CD8، وافتكر ان كان التي هيلبر عندها CD4 والتي سي والتي اس عندهم CD8، يعني كلاستر اوف ديفرنشيشن، بس النمبر ده حسب وقت اكتشافه يعني. طيب يبقى السي دي 8 ده فاوند ان ات السيرفيس، يعني موجود على التي اس او التي سبريسور. هنا طبعا هنا بتعمل بايندنج مع مين؟ بتعمل بايندنج مع التي هيلبر سيل والتي سايتوتوكسيك. This binding will help it to secrete lymphocytes. خلي بالك بقى ان الليمفوكاينز ده مهم قوي، ده اللي بيعمل سبريس للاميون ريسبونس تو ستوب ات. طيب يعني عمل ايه؟ يعني هي طلعت ليمفوكاينز هتروح للاكتيفيتد هيلبر تي هيلبر سيلز والفولي اكتيفيتد والاكتيفيتد تي سايتوتوكسيك علشان تعمل ايه؟ علشان يبدا هنا لما يجي يحصل سكريشن للليمفوكاينز، يبقى هتبدا هنا السيلز والستوب بروديوسنج انتي بودي، البي بلازما سيلز اللي كانت قاعده تطلع انتي بوديز على طول خلاص توقف الحكايه. and many of T helper cells and activated T cytotoxic cells will die. يبقى خلاص دول شكرا كده انتوا عملتوا اللي عليكم. but some of them will store in the lymphatic organs where they stay ready to combat any similar infection when needed. طيب يعني ايه؟ يعني تيجي التي سبريسور سيلز دي تقول لك it's time to rest good job، بتقول للسيلز دول اكتيفيتد تي هيلبر سيلز والبي سيلز او البي بلازما سيلز اللي كانت بتطلع انتي بوديز والماكروفاجز خلاص شكرا شكرا. دي بتتقال بكيموكاين اسمه ليمفاتيك، اسمه ليمفوكاينز. طيب يبقى معنى كده ان هنا التي سبريسور دي كانت بتعمل لي نوع من الانهبشن اوف ذا اميون ريسبونس. ما هو مش معقوله الجسم بقى حالته صعبه نتيجه للسيمبتومز، نتيجه للكيموكاينز او السيتوكاينز اللي حصل لها سكريشن في الجسم. احنا عايزين نرجع بقى الجسم لحالته تاني بعد ما قضينا على الباثوجين، وده مهم قوي قوي الثيرد لاين اوف ديفense، علشان هو كان الباثوجين عدى الفيرست لاين والسكند لاين، فكان لازم الثيرد لاين. طيب خلصنا ورجعت الحكايه تاني. طب هو ممكن يحصل انفكشن تاني، يعني لما يجي حد يقول لك والله انا جالي مثلا كورونا، طب ولما تجيلي كورونا ده وبعدين خفيت منها وبقيت كويس، لما تجيلي تاني برضه هتعب زي نفس التعب اللي انا اخدته بقى وجسمي مكسر ودرجه حراره عاليه والحاجات دي؟ لا، هنا بقى هنعمل ستريس على حاجه اسمها برايمري اميون ريسبونس وحاجه اسمها سكندري اميون ريسبونس. ايه الفرق بينهم بقى؟ دول احنا بنقول عليهم stages of immune response. تعال بص معايا كده، بيقول لحضرتك ان الفيرست ستيج بنسميها برايمري اميون ريسبونس، يبقى دي الاميون الباثوجين هيدخل الجسم اول مره ما نعرفهوش لسه، هنبدا نتعامل معاه ونعمل معاه الاميون ريسبونس او الانتي بوديز والسيلولار اميونيتي. هنا بيقول لك when the immune system encounters a new pathogen، يبقى لما الاميون سيستم كده يعرف ان في باثوجين جديد جاي، طبعا البي سيلز والتي سيلز والريسبونس تو ذا انتيجين اوف ذا باثوجين اللي هي موجوده على السيرفيس بتاعه الباثوجين and attack it until it destroyed، لغايه ما تعمل له complete destruction.
This takes a long time. يبقى خلي بالك هنا خد مني شوية وقت. ممكن الناس تتعب، تقعد مثلا اسبوع ولا حاجة تعبانة عشان عندها برد او انفلونزا او كورونا او كده. Since these cells need time to multiply، يعني عشان واخد بقى عشان السيلز هتتقسم للسيل بي سيلز وتتقسم ل 5 جروبس وكل جروب يطلع انتي بوديز وهكذا. And this is why the first response take between 5 to 10 days. طبعا ده ليه؟ ده علشان يوصل للماكسيمم productivity of B and T cells عشان يقدروا يتغلبوا على الباثوجين. طبعا السيل محتاجه وقت عشان تعمل division. During this time the infection could be widespread and the symptoms of the disease appear. هنا بنتعب وبيحصل السيمبتومز بتاع الديزيز عشان ده الفيرست ستيج او البرايمري اميون ريسبونس. طب امال ايه السكندري اميون ريسبونس؟ لا ده الباثوجين جاي للمره الثانيه. If the same individual is infected by the same disease or the same antigen, the immune response will very fast. That the pathogen is destroyed before appearing of the symptoms. مفيش هنا symptoms. And the cell responsible for the secondary immune response and known as memory cell, which store the information about the antigen fight by the immune system in the past. طيب خلينا ناخد بالنا يعني ايه الحكايه دي. يعني باختصار حضرتك حد جاله فيروس، جاله كورونا، وبعدين تعب، فضل بقى ايه عنده التمبريتشر عاليه وعنده كوفينج وعنده ويكنس اوف ذا بادي وعنده مشاكل البرد والانفلونزا اللي احنا نعرفها. طيب بعد كده ربنا اكرمه وخف وبقى كويس. طب هو انا بعد كده مش الجسم بتاعي عمل انتي بوديز اجينست الفيروس ده؟ الجسم عمل انتي بوديز، وخلي بالك ده عمل انتي بوديز وتغلب على الفيروس وعمل كمان سيلولار اميونيتي عشان الفيروس اللي دخل جوه السيل بتاع اللنجس او بتاع اي مكان، يبقى هنا ابتدى يعمل ديستراكشن للفيروس وخلص. خلصنا الحكايه، طلعت السبريسور تي سيلز، طلعت ليمفوكاينز، هدت كل الحكايه. طيب يبقى هنا او يعني عملت سبريشن او انهبشن للاميون ريسبونس. طيب يبقى يجي بعد كده ايه اللي يجرى؟ يجرى ان لو الفيروس او الباثوجين ده جالي تاني، يبقى انا في الحاله دي محتاج ان الميموري سيلز، البي ميموري سيلز والتي ميموري سيلز اللي موجوده عندي في الليمف نود اول ما يدخل الباثوجين ده. طبعا احنا قلنا عندنا بليونز اوف بي ليمفوسايتس. البي ليمفوسايتس ديت عندها ريسبتورز ماشيه بتدور كده في الجسم على اي حاجه غريبه. اول ما تلاقي الفيروس دوت اللي هي اتعرفت عليه شافته قبل كده، هيبدا هنا الدور بتاع مين؟ طبعا الماكروفاجز اللي الناس بتقول عليها دي موبايل ماكروفاجز، خلاص عرفت الحكايه ونقلتها للنودز اوف اميون سيستم او الليمفاتيك نودز. فهنا تبدا بقى البي ميموري سيل والتي ميموري سيل تطلع تعمل ديفيجن بسرعه وتطلع لي الانتي بوديز بتاعها وتعمل الهيومورال اميونيتي والسيلولار اميونيتي وتخلص على الميكروب قبل ما يحصل لنا احنا السيمبتومز، قبل ما ياخد باله الهايبوثالاموس ويعمل انكريز للتمبريتشر والحكايه دي. عشان كده حضراتكم ممكن يبقى في واحد عنده كورونا ولا عنده فيروس ولا عنده برد وبعدين حصل سنيزنج مثلا او عطس. معنى عطس ان هو خلى المكان ده بقى كله بوليوتد او بقى فيه الفيروس. بس مش من كل الناس هتتصاب بقى. ليه مش كل الناس هتتصاب؟ والله في ناس كان جالها الفيروس قبل كده وعملت انتي بودي اجينست الفيروس، فهنا هندخل في السكندري اميون ريسبونس اللي ما فيهوش ديزيزز وما فيهوش ايه وما فيهوش سيمبتومز يعني. طيب لو في حد تاني ممكن ان هو برضو الفيروس يجي له ما جرالوش حاجه. ممكن يكون حد اخذ فاكسين. الفاكسين بيعمل ايه؟ انا بجيب الفيروس بس بعمل له، بجيب يعني ويكنس فورم اوف ذا فيروس، يعني اخلي الفيروس ده ضعيف او اخد البروتين بس من الفيروس او اخد الار ان اي بس من الفيروس لازم يبقوا الاثنين مع بعضهم. طيب ودخله للجسم، الجسم بقى لان حاجه غريبه، يبقى هنا هيبدا يعمل كانه بيشتغل كان انا جايب له حاجه شبه الفيروس كده، فيعمل له انتي بوديز ليها. طب ولما يعمل انتي بوديز، لما يجي الفيروس الحقيقي يدخل يلاقي الانتي بوديز جاهزه، بدل ما يتصاب ويعمل انتي بودي، لا ده انا بعملها كده ايه ارتفيشال علشان الجسم يبدا يعمل ايه؟ يعمل انتي بوديز. فبوصل الناس، وساعات الناس كمان تدي جرعه اولى وبعدين تدي جرعه ثانيه. طب الجرعه الثانيه دي ليه؟ ده هنشوفها دلوقتي في السكند امين ريسبونس او الفرق بينهم في الجراف بعد ما نبص على الكومباريزون اللي قدامنا. الكومباريزون اللي قدامنا بيقول لك ان انا عندي برايمري اميون ريسبونس وسكندري اميون ريسبونس. الفروق ايه؟
ان الانترنج اوف ذا ميكروب هنا في البرايمري ايميون ريسبونس ميكروب انترنج فور ذا فيرست تايم، ده اول مره يدخل الجسم لسه بنشوفه. طب والثانيه ميكروب انترنج اوف ذا سكند تايم، ده دخل المره الثانيه نفس الميكروب لنفس الانديفيدوال. طبعا هنا بيعمل الريسبوندنج سيلز. مين اللي هتشتغل في البرايمري ايميون ريسبونس؟ طبعا التي هيلبر سيلز، وبعدين تطلع انترليوكين وسيتوكاينز للبي سيلز وهكذا. يبقى البي سيلز والتي ليمفوسايتس، التي هيلبر والتي سي، طبعا هنا دول ريسبونس تو ذا انتيجين اوف ذيس مايكروب. يبقى ده الهيومورال اميونيتي، الثيرد لاين اوف ديفense. طب لكن في السكند لاين، لا، في السكند ايميون ريسبونس هنا البي ميموري سيلز والتي ميموري سيلز هي اللي هتقوم بالايه؟ بالريسبونس تو ذا انتيجين اوف ذيس مايكروب. يبقى هنا فرقت شويه، دول عايزين وقت عشان السيل البي سيل دي طبعا التي يحصل لها اكتيفيشن، تطلع انترليوكين وتبقى فولي اكتيفيتد وتاكتف تي هيلبر تاني، والتي هيلبر دي هتطلع سيتوكاين وتروح للبي سيلز، والبي سيلز تتقسم لفايف جروبس او لبي بلازما سيل وبي ميموري سيل، والبي بلازما تبقى عامل 5، واخده وقت كتير خلي بالك. لكن هنا التي ميموري سيل والبي ميموري سيلز، البي ميموري على طول بسرعه بتعمل بلازما بي سيلز وبي ميموري سيلز، وبسرعه بتطلع لي انتي بوديز تخلص الحكايه. عشان كده the speed of the response هنا take long time، تاخد من 5 ل 10 days to reach the highest productivity of the lymphocytes. لكن هنا the fast because the memory cells store information about the specific antigen. طب لما اجي للسيمبتومز، هنا في symptoms of disease appear. ما احنا في وقت بقى والباثوجين قاعد يجري في الجسم بقى وبراحته، فهنا تظهر symptoms لان الاميون سيستم لازم يعمل ريسبونس. لكن هنا السيمبتومز اوف ذا ديزيز doesn't appear. طبعا الاكسبلانيشن بتاع البرايمري ايميون ريسبونس ان طبعا due to the spread of the microbe in the body B cells attack to the microbe عشان تعمل هيومورال اميونيتي اللي انتوا عارفين بالديتيلز كمان ايه الستيبس بتاعتها. and T C او T cellular immunity هنا الاميون هنا eliminate it. يبقى هنا بياخد وقت عشان السيلز زي ما قلنا، وده اللي بيقول لك ليه ده الفيرست البرايمري ايميون ريسبونس ده بيبقى فيه سيمبتومز وبياخد وقت. لكن هنا ده due to the responding of the memory cells that divide rapidly to produce many antibodies، يعني بيعمل هيومورال اميونيتي اهو للبلاد والليمف. and many of T cells، التي سيلز ده عشان يعمل السيلولار اميونيتي in a short period of time. ده يقول لحضرتك ده البرايمري ايميون ريسبونس والسكندري ايميون ريسبونس. بص بقى للجراف ده اللي هو اخر حاجه هنقولها. هنا حضرتك ادي حصل انفكشن، هنا لما حصل انفكشن يبقى حصل ان في برايمري ايميون ريسبونس، يعني في انتي بادي طلعت لغايه الليفل اللي قدام حضرتك ده. بس خلي بالك دي ما قعدتش كتير، الانتي باديز مش بتقعد كتير، بتتكسر بسرعه، يبقى الانتي باديز رجعت تقل تاني. بس هنا في ميموري سيلز موجوده. الميموري سيلز هنا مهمه انها بسرعه هتبدا في السكندري ايميون ريسبونس لما يحصل انفكشن في المكان ده او في الوقت ده، يبقى هنا بسرعه بتبدا البي ميموري سيلز والتي ميموري سيلز. طبعا كل واحده ليها نوع الانتي بوديز اللي بتشتغل عليه، لكن كمان الانتي بودي عالي قوي عند السكندري ايميون ريسبونس اهي. وكمان لما نزل ما نزلش للليفل بتاع الانتي بوديز دي، لا ده نزل لاعلى ليفل كان موجود في البرايمري ايميون ريسبونس. يبقى ده بس الحكايه دي تقول لحضرتك ان في فرق كبير جدا بين البرايمري ايميون ريسبونس والسكندري ايميون ريسبونس. طيب هو احنا علشان الناس ما تعيش بقى، عشان الواحد ما ياخدش المرض ده، يعمل ايه؟ ده حضرتك لما تيجي البيبيز اللي بيتولدوا بيبدا يديهم فاكسين، وبعد ما يديهم فاكسين يديهم جرعه منشطه، وبعدين يديهم جرعه منشطه ثالثه. ايه الحكايه دي؟ هي الفكره بس ان انا بجيب البكتيريا او الفيروس اللي عامل الديزيز دون، واخد جزء منه بحيث ما يعملش انفكشن بجرعه معينه بحيث اديها للطفل ده. طيب لما اديله الحكايه ده الاميون سيستم بقى يبدا يشتغل، تلاقيه دفي شويه. ما الاميون سيستم فاهم ان دي ايه؟ ان حصل انفكشن كده، فيبدا يعمل انتي بوديز ويعمل ميموري سيلز. طيب الانتي بوديز ما قعدتش كتير ونزلت، ادي له جرعه ثانيه، الجرعه الثانيه تعلي لي الليفل بتاع الاميون ريسبونس زي ما وريت حضراتكم في السكندري اميون ريسبونس. طيب الجزء ده كان اخر جزء موجود في الاميونيتي. علشان نكسب شويه وقت هنحاول في الوقت القليل دوت نضرب لنا كده 50 سؤال كده MCQ ونشوف حضراتكم اخباركم ايه. حاول تقول الاجابه قبل ما انا اقولها، والله لو قلتها وطلعت صح يبقى انت استاذ،
قلتها وطلعت غلط، يبقى انت محتاج تبقى استاذ احسن من كده. طيب السؤال اللي قدام حضرتك هنا بيقول لك the photograph show some blood cells as seen under the microscope. احنا عمل ايمج للبلاد وبلاد ايمج وظهرت السيلز ديت قدامه تحت الميكروسكوب. What's the function of the cell labeled X؟ شايف السيل دي، ركز عليها كويس، اللي هي عليها X. بيقول لك السيل دي الفانكشن بتاعتها بتعمل بلاد كلاتنج، ولا كارينج اوكسجين، ولا defending against disease، ولا transporting هرمون؟ طبعا سؤال سهل وبسيط، بس انا عايز اقول لك بس ايه، ان الاميونيتي بتشتغل هنا، يبقى طبعا كل الناس قالت ان هي defending against disease. طيب شوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده في فيجر قدام حضرتك بيقول لك in the opposite figure the structure X. ركز قوي قوي على الاستراكشر X ده. structure X ده represents ايه؟ تقول لي لا ده انا لازم ادرس اخد بالي ان دي CD4 سيل، يبقى دي تي سيل. طب ودي اي بي سيل، اي بي سي يعني انتيجين بريزنتنج سيل، يبقى البايندنج ده احنا عارفينه. قال لحضرتك ان ده تي سيل ريسبتور باين اهو تي سي ار، وبيقول لك ان ده الانتيجين، وعايز ايه اللي شايل الانتيجين اهو، شكلها بسيطه سهله اهي. يبقى بيقول لحضرتك ان ده الاكس ده انتي بودي، ولا ام اتش سي، ولا سي دي 8 ريسبتور، ولا باثوجين. باختصار لازم الانتيجين بريزنتنج سيل انتروديوس ذا انتيجين اون ذا ام اتش سي. يبقى لازم الميجور هيستوكومباتيبيليتي كومبلكس ده هو اللي بيطلع على الممبرين بتاع السيل، وده اللي بيعمل اكتيفيشن للتي هيلبر علشان تروح للانتيجين بريزنتنج سيل وتعمل بايندنج. بتعمل بايندنج ايه؟ بتعمل بايندنج بالسي دي 4 والتي سيل ريسبتور. طب والانتيجين بريزنتنج سيل جايبه معاها ايه؟ جايبه معاها الانتيجين اللي موجود على الام اتش سي او الميجور هيستوكومباتيبيليتي كومبلكس. طب نرجع نبص للرسم للسؤال تاني، بيسال حضرتك على الاكس ده. الاكس ده واضح ان ده ايه؟ ده ام اتش سي، وده سؤال سهل وبسيط جدا ما فيهوش اي حاجه. شوف السؤال اللي بعده. بقول لحضرتك the stages that are passed by the T helper cell are respectively A. عشان يبقى في تي سيل هتعمل الاكشن بتاعها، بيحصل فورميشن وبعدين ماتيوريشن وبعدين ستوريج وبعدين اكتيفيشن، ولا فورميشن وبعدين ستوريج وبعدين يحصل ماتيوريشن وبعدين اكتيفيشن، ولا فورميشن ماتيوريشن اكتيفيشن ستوريج، ولا فورميشن ستوريج اكتيفيشن ماتيوريشن؟ طبعا باختصار الاجابه واضحه قوي، ان تحصل لها فورميشن انسايد بون مارو، وبعدين تروح للتايمس جلاند يحصل لها ماتيوريشن، وبعدين تروح للليمف نودز يحصل لها ستوريج، وبعدين لما احتاجها يحصل لها اكتيفيشن في السيلولار الهيومورال اميونتي والسيلولار اميونتي. فطبعا ده الاجابه الصح. ما ينفعش اعمل فورميشن واخزنها وبعدين لا، لازم فورميشن تروح تحصل ماتيوريشن، وبعد الماتيوريشن هيحصل لها اكتيفيشن وبعدين ستور، لا ده الستور الاول، وبالتالي دي الاجابه. شوف السؤال اللي بعده كده، بيقول لحضرتك the substance that is produced by T cells through activity of non-specific immunity is. خلي بال حضرتك هو مدي لحضرتك للتشويز كيموكاينز وانترليوكين وكومبلمنتس ونون اوف ذا اباف. بيسال حضرتك على السبستانس اللي بتطلع من التي سيلز. والله التي سيلز بتطلع حاجات كتيره قوي يعني. طب ايه الحاجات الكتيره قوي؟ ده بيقول لحضرتك ده through the activity of non-specific immunity. يعني ايه non-specific immunity؟ يعني innate immunity. ويعني ايه innate؟ يعني natural immunity. طب في الناتشورال immunity النون سبيسيفيك immunity الانيت immunity التي هيلبر او التي سيلز مش بتطلع حاجه، يبقى ما تنفعش اقول عليها كيموكاينز ولا انترليوكين ولا كومبلمنتس، يبقى none of the above. اوكي؟ طبعا عشان الحكايه بتتكلم عن النون سبيسيفيك اميونيتي، لو سبيسيفيك كانت الدنيا اتغيرت خالص. شوف السؤال اللي بعده، بيقول لك the opposite figure represent the a sample of human blood cells which of the following cells secrete histamine. طب خلي بال حضرتك، بيقول لك دي السيل دي اكس ودي زي ودي واي ودي ال، مين في دول بتطلع هيستامين؟ تقول لي بص انا عارف الاجابه. طب قولي الاجابه كده. الاجابه واي. طب ليه واي؟ بص كده، انت عارف ان دي نيوتروفيل، وعارف ان دي ايسينوفيل وبتعرف ترسمها وكويسه، وعارف ان دي المونوسايتس اللي بتتحول لماكروفاجس وين ذات نيدد. يبقى هي السيل ديت الصغيره دي اللي بنقول عليها ذا ماست سيلز، ودي اللي بتعمل سكريشن للهيستامين during the inflammatory response. تعالى نشوف السؤال اللي بعده.
بقول لك the humoral immunity is not affected by the absence of the dots. بيسأل حضرتك على الهيومورال immunity اللي هي الانتي بودي ميديتد immunity is not affected by the absence of MHC, interleukins, B cells, cytotoxic T cells. تقول لي ما احنا الهيومورال immunity ده انا محتاج انتيجين بريزنتنج سيل ومحتاج بي سيلز. البي سيل هتعمل ريكوجنايز للانتيجين، والام اتش سي ده اللي الانتيجين بريزنتنج سيل هتقدم لي عليه الانتيجين، ومحتاج تي هيلبر سيل تطلع لي انترليوكين. لكن في الهيومورال انا مش محتاج السيتوتوكسيك تي سيلز لان ده سيلولار اميونيتي، ودي الاجابه الصح. السؤال اللي بعده بيقول لحضرتك the function of the xylem tissue is affected negatively in case of the plant attack with the pathogen on the formation of dots. يعني ايه؟ طب نشوف التشويس وبعدين انت هتعرف يعني ايه. طبعا كورك، تايلوزيس، جامز، مايسيليوم. الفانكشن بتاع الزايلم افكتد نيجاتيفلي. طب بتاثير حاجه بقى تاثير نيجاتيف للزايلم، يعني مش هيعرف يشتغل. in the case of the plant attack with the pathogen on the formation of مين؟ هو مين في دول ليهم علاقه بالزايلم؟ مين في دول ليهم علاقه بالبارينكايما سيلز او الزايلم بارينكايما اللي بتعمل protrusion inside the pits of the xylem vessels to block it internally. خلاص كده احنا جاوبنا على طول. دي بقى التايلوزيس، لان دي المسؤوله عن الايه او دي اللي بتحصل في الفاسكولار تيشو، عشان كده دي affect the function of the xylem negatively. شوف السؤال اللي بعده. بقول لك the injection with the antibody against COVID-19 is considered as dots. حد مريض طبعا ده مش سليم عشان اديله انتي بادي يبقى ده عنده انفكشن فعلا. هنا ده ما ينفعش اديله فاكسين. طيب هنا بيقول لحضرتك لما اديله انتي باديز ده شورت تايم ارتفيشال اميونيتي ولا شورت تايم ناتشورال اميونيتي ولا لونج تايم او لونج تيرم ناتشورال اميونيتي ولا لونج تيرم ارتفيشال اميونيتي. في الاول انت تقرر هو شورت تيرم ولا لونج تيرم، وبعد كده تفكر هو ارتفيشال ولا ناتشورال. طبعا الاجابه باختصار طالما انا اديته انتي بادي يبقى الانتي بادي اللي انا هديها له دي مش بتقعد كتير، يبقى انا هبعد عن اللونج تيرمز دي وهشتغل على الشورت تيرم. طب الشورت تيرم ده هو عملها لوحده ولا انا اديتها له؟ انا اديتها له، يبقى على طول ده شورت تيرم ارتفيشال اميونيتي. عايز اقول لحضراتكم ان لما يبقى في حد سليم انا مش بديله انتي باديز، لما يبقى سليم اديله فاكسين. يعني ايه اديله فاكسين؟ يعني اديله الفيروس دون او البكتيريا او الباثوجين ده بس في شكل ايه؟ ويك فورم. طب الويك فورم ده يعني ايه؟ يعني غير قادر على انه يقدر يعمل انفكشن. طب لما اديله ده الجسم هيفهم ان هنا في انفكشن فيبدا يعمل الاميون ريسبونس بتاعه ويبدا يطلع لي الانتي بوديز ويبقى في عندي بي ميموري سيلز وتي ميموري سيلز وتشتغل الحكايه بحيث في فتره قصيره لو جالي الباثوجين هيبقى فيه لسه انتي بوديز. طب لو الفتره دي طولت شويه بقت كام شهر كده يبقى انا محتاج اخد جرعه تانية من الفاكسين علشان اوصل للسكندري اميون ريسبونس. لما اوصل للسكندري اميون ريسبونس يبقى الباثوجين ده لما يجي لي ممكن يجي لي ويبقى عندي الكوفيد 19 وممكن اعدي الناس بس انا ما عنديش انفكشن، ما عنديش سيمبتومز، انا مش حاسس لا بكح ولا تمبريتشر عليت ولا اي حاجه. وبالتالي برضو علشان كده يقول لحضرتك انت لازم تبقى الماسك ده دايما ايه تقول لي ده فلان ده كويس وزي الفل، ما هو كويس وزي الفل بس ممكن يبقى شايل برضو الايه الفيروس وممكن يعمل لك انفكشن وهو ما يجرالوش حاجه، ما هو في السكندري اميون ريسبونس دلوقتي. اوكي طيب نرجع لايه السؤال اللي بعد كده. بقول لحضرتك which of the following statements is applied to cephalosporin. هو لازم نبقى عارفين طبعا مين السيفالوسبورين، وطبعا فاكرين مين الكانوفيناين، وطبعا فاكرين النون بروتين امينو اسيدز. طيب نرجع بقى بقول لك it exists in the plant and decrease after infection، يعني هو موجود اصلا وبيقل لما يحصل infection، ولا exist in the plant to recognize the microbe، ولا exist in the plant and increase after the infection، ولا it doesn't exist in the plant and formed after the infection. اولا دول السيفالوسبورين طبعا ده نون بروتين امينو اسيدز، يبقى لازم يكون عنده بروتين، عنده الامينو اسيدز ده. طب الامينو اسيد ده احنا اصلا بنجيبه من البلانت يعني، وبالتالي هنا ده بيجرى له ايه؟
ده موجود في الجسم، لكن يزيد لو حصل انفكشن، يبقى على طول it exists in the plant and increase after the infection. الباقي ما ينفعش يحصل له، اما يجي انفكشن يحصل له ديكريس، ما ينفعش طبعا. الاولى برضو عشان يعمل ريكوجنايز الميكروب، لا ده مش شغل السيفالوسبورين. في نفس الوقت بيقول لك مش موجود في البلانت، ما هو لو مش موجود مش هيحصل له فورميشن افتر ذا انفكشن. طيب نشوف السؤال اللي بعده. All the lymphoid organs produce lymphocytes, but not all the lymphocytes produce antibodies. تفتكر التو ستيتمنتس دول مين رايت ومين رونج؟ التشويسز العادية بتاعتنا بيقول لك the first statement is correct and the second statement is wrong، ولا number B the first statement is wrong but the second is correct، ولا the two statements are correct ولا the two statements are wrong. تقول لي طب لا ارجع لهم تاني، ترجع تقول ايه؟ all lymphoid organs produce lymphocytes. هو كل الليمفويد اورجانز بتطلع lymphocytes؟ طب but not all lymphocytes produce antibodies. طيب باختصار مش كل الليمفويد اورجانز تقدر تعمل ايه؟ تعمل ليمفوسايتس. طيب يبقى لما يقول لي all تبقى رونج. طب بس هنا كمان بيقول لك ايه؟ but not all lymphocytes produce antibody. طبعا ما انت عندك الانتيبوديز بتطلع من البي سيلز. طيب يبقى انا عندي هنا the first statement is wrong and the second statement is correct. ما تنفعش طبعا الباقي. شوف بسرعه السؤال اللي جاي قبل ما الوقت يداهمنا. يقول لحضرتك all the following cells play a role in the inflammatory response except. دول كلهم هيشتغلوا في الانفلاماتوري ريسبونس اللي انت عارفينها بتاع الهيستامين دي، ما عدا مين بقى؟ ماكروفاجس ولا بي بلازما سيلز ولا بيزوفيل ولا مونوسايتس؟ باختصار الاجابه انا مش محتاج هنا البي بلازما سيلز، لان الانفلاماتوري ريسبونس مش محتاج الحكايه دي، لكن لازم يكون في ماكروفاجس عشان تعمل انجولف للميكروب او الباثوجين، لازم يبقى في بيزوفيل طبعا ونيوتروفيل علشان تعمل اتاك للباثوجين، لازم يبقى في مونوسايتس عشان تتحول لماكروفاجس اصلا، لكن طبعا هنا مفيش بي بلازما سيل في الانفلاماتوري ريسبونس. شوف السؤال اللي بعده. برضو جايب لنا مجموعه من السيلز، بيقول لك the opposite figure represents a human blood sample. Which of the following represents a neutrophil؟ بيقول لك مين في دول من نيوتروفيل؟ امشي عليهم كده وافتكرهم كده، احنا لسه كنا قايلينهم من شويه. بيقول لك اكس ولا زي ولا واي ولا ال؟ طيب باختصار الاجابه اكس. طب اكس ليه؟ علشان هو بيسالنا على النيوتروفيل، وهي دي النيوتروفيل ده اكتر حاجه في الجرانيوليتد سيلز، يبقى النيوتروفيل دي معروف شكلها، شكل السيلز بتاعتها باين قوي خلاص. ودي طبعا دي الايسينوفيل، معروفه الشكل بتاع الايسينوفيل اللي هو باي نيوكلييتد دي. وطبعا المونوسايتس الكبيره اللي بتتحول لماكروفاجس معروفه، ودي كنا وريناها في السلايد اللي فاتت كانت ماست سيلز. شوف السؤال اللي بعده. بقول لك the process from the opposite figure is called dots. ابص كويس قوي على الاوبزيت فيجر. هي الاوبزيت فيجر دي بتعمل ايه؟ بتعمل ترانسفورميشن ولا بتعمل فاجوسايتوزيس ولا بتعمل نيوتراليزيشن ولا بتعمل كلامبنج؟ باختصار اللي قدام حضرتك ده دي سيل ماكروفاجس كبيره، والماكروفاجس دي جايبه باثوجين اهون وبتعمل له انجولفنج للباثوجين ده، او بتعمل فاجوسايتوزيس. طبعا هنا ما تنفعش ترانسفورميشن، ما فيش علاقه خالص، ولا نيوتراليزيشن ولا كلامبنج، فالحدوته هنا تبقى فاجوسايتوزيس. السيل دخلت اهي وعمل ديسنتجريشن للباثوجين وقسمته الفراجمنتس، والفراجمنتس دي طلعت الانتيجين، وبعدين هتاخد الانتيجين دي تقدمها على الام اتش سي على الممبرين عشان تبقى انتيجين بريزنتنج سيل. السؤال اللي بعده بيقول لك which of the following store the greatest number of macrophages؟ هتلاقيها فين؟ في البون مارو ولا الثايموس جلاند ولا التون سيلز ولا الليمفاتيك نودز؟ حضرتك فكر بقى، معنى ان انا الاقي ماكروفاجز كتير يبقى دي حاجه هتعمل لي بيوريفيكيشن للليمف، يبقى هنا المنطق يقول انها ليمفاتيك نودز. فاكر الافيرنت ليمفاتيك فيسلز اللي بتدخل كده للليمف نود، وقلت لك مليانه ماكروفاجس ومليانه سيلز ليمفوسايتس علشان تعمل ريموفنج للامبيوريتس اللي ممكن تبقى موجوده على الليمف.
طيب شوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي قدام حضرتك دلوقتي بيقول لك the opposite figure represent a or an dots. بص كده على السيل دي كويس قوي. بيقول لك دي ايسينوفيل ولا بيزوفيل ولا نيوتروفيل ولا هيلبر تي سيل. طبعا احنا لسه بنتكلم عن الشكل بتاع السيل ده عارفينه. يبقى على طول السيل دي ايسينوفيل. حتى في جرانيوليتد هنا، في جرانيولز لونها ريد اهي انت شايفها، وبالتالي وشكل الباينيوكلييتد بيقول لي ان دي تبقى ايسينوفيل وما تنفعش تبقى حاجه ثانيه. طبعا اللي حواليها دي الار بي سيز او الريد بلاد كورباسيلز اللي في البلاد. نيجي للسؤال اللي بعد كده. بقول لك the main reason that makes the prickly pear cactus plant more resistance to the infection is. حضرتك عارف التين الشوكي ده ايه المين ريزون اللي بيخلي عنده resistance against infection. بص للتشويسز اللي عندنا. بقول لك the plant cell wall عشان السيل وول بتاع البلانت ده، ولا the external structure of epidermis، ولا the environmental natural of the plant، ولا the biochemical substances that are secreted by the plant. حضرتك فاكر البرايكلي بير كاكتس؟ البرايكلي بير كاكتس معروف ان هو عليه thick layer of كيوتين or waxy layer على الابيديرمس، ومعروف ان الليفز هنا modified into برايكلز، وده علشان يعمل بروتكشن للبلانت. طبعا البرايكلز والاجزاء اللي موجوده في البلانت ده علشان طبعا الجريزنج انيمالز ما تقدرش تعمل فيدنج عليه، وفي نفس الوقت هو عنده ثيك لاير اوف واكس ماتيريال. يبقى باختصار الكلام ده كله ما بيتقالش على السيل وول ولا على الانفايرومنتال نيتشر of the plant ولا البايوكيميكال. يبقى على طول الإجابة the external structure of epidermis. شوف السؤال اللي بعد كده. برضه جايب لي مجموعة من السيلز وبيقول لحضرتك the opposite figure represent the type of human cell. Which of the following cell are differentiated in the thymus gland؟ معنى ان thymus gland يعني ده عايز تي سيل. يعني ايه تي سيل؟ يعني عايز ليمفوسايت. طيب هو بيقول لحضرتك التشويسز اكس واي زي ال. طبعا احنا عملنا ستريس على السيلز دي دلوقتي، لكن شايف شكل السيل الصغيره دي اللي عندها نوت كبيره، هي ديت اللي احنا بنقول عليها ليمفوسايت. يبقى على طول الاكس دي هي الرايت انسر. طيب لكن طبعا الباقي ده كله بيحصل له فورميشن وماتيوريشن ان بون ميرو. السؤال اللي بعد كده بيقول لك all the following prevent entry of the microbe into blood tissue into plant tissue except. بيقول لحضرتك الحاجات دي كلها هتمنع الميكروب ان يدخل البلانت ما عدا ايه؟ طبعا the swelling of the cell wall of the epidermal cell، ولا deposition of lignin on the cell wall، ولا formation of tylosis، ولا presence of the keratin on the surface of the plant leaf. ده بيقول لحضرتك ان دي هتعمل prevent entry of the plant to the plant tissue. طيب يبقى باختصار معنى كده ان ده عايز يمنع السبريدنج of the microbe to the other parts of the plant. يبقى على طول هنا دي الفورميشن of tylosis. اوكي طبعا الميكروب عشان يوصل لكل البلانت تيشوز يبقى هنا حصل فيه انفكشن فعلا، وبالتالي او حصل قتل البلانت، وبالتالي بتعمل تايلوزس علشان تعمل blocking the xylem vessels internally to prevent the spreading of the pathogen inside the body. طيب شوف السؤال اللي بعد كده. innate immunity. مين في دول innate immunity؟ بيقول لك is activated immediately upon infection، ولا is based on the recognition of the antigens that are specific to different pathogens، ولا is found only in vertebrate animals، ولا consumes highly specific antigen receptors on the B cell. مين في دول نعتبره innate immunity؟ طبعا الانيت immunity البديهي انها activated immediately upon the infection. طبعا هنا ده مهم قوي قوي، لاني لما اجي اقول ده recognize the antigen، ما ده recognize الانتيجين ده حصل له spreading بقى.
طب found only invertebrate animals، يبقى احنا بنتكلم عن مين؟ كل الفيرتبريت والانفرتبريت كلهم عندهم innate immunity. طيب يقول لحضرتك عشان consume high specific antigen receptors on B cells. لما هو B cells ده يبقى برضو ده ايه؟ دخل خلاص للجسم، يبقى هنا ده activated immediately upon infection. السؤال اللي بعد كده بيقول لك acidity of the human urine is an example of cell mediated immune response ولا antibody activation ولا adaptive immunity ولا innate immunity. طبعا حتى بالكومن سنس انا مجرد ما اقول لحضرتك adaptive immunity في واحده ويبقى عندي cellular mediated immune response، يبقى حضرتك خدت بالك ان ده acquired. وكمان الانتي بادي اكتيفيشن او الفورميشن اوف انتي بادي برضه اكوايرد اميونيتي، يبقى على طول الاسيديتي اوف ذا هيومن يورين ده مش جاي اصلا نتيجه الانفكشن ولا حاجه، ده اقول عليه ناتشورال واقول عليه نون سبيسيفيك واقول عليه innate immunity. طيب شوف السؤال اللي بعده، بقول لحضرتك engulfing pathogenic cells of innate immunity include all the following except. خلي بالك من السؤال اللي فيه اخره اكسبت ده بيلخبطك شويه. طيب بيقول لحضرتك الانجولفنج فاجوسايتك سيلز اوف innate immunity include all the following ما عدا طبعا في نيوتروفيل وماكروفاجس ودندريتك سيلز وناتشورال كيلر سيلز. طبعا كلهم innate immunity، كلهم innate immunity عشان نبقى متفقين. لكن مين بتعمل انجولفنج ومين بتضرب من بعيد وتجري؟ يبقى على طول تقول لي النيوتروفيل والماكروفاجس والدندريتك سيلز كل دول كان اكت از انتيجين بريزنتنج سيل. يعني ايه؟ يعني حضرتك النيوتروفيل في الحاله العاديه هي ممكن تلاقي باثوجين او تلاقي بكتيريا دخلت من لما حصل سلاش او انجري، يبقى هي هتروح هنا تعمل ايه؟ انجولف للباثوجين ده. طب يا عم دي نيوتروفيل، هي نيوتروفيل بس هتاخد الباثوجين عندها لايسوسوم وبرضه هتعمل له ديسنتجريشن انتو سمول فراجمنتس وتعمل كارينج ذا فراجمنت اون ذا ام اتش سي اور ذا ميجور هيستوكومباتيبيليتي كومبلكس وتطلعه على الممبرين، وهنا بقى اسمها انتيجين بريزنتنج سيل. تقول لي طب هي كانت نيوتروفيل او بيزوفيل او دندريتك سيلز او اي خلاص كده بقى اسمها ايه؟ انتيجين بريزنتنج سيل، لان دي بتقدم الانتيجين للاميون سيلز علشان يحصل الاميون ريسبونس. لكن الناتشورال كيلر حضرتك كانت مسؤوله عن السيلز اللي بنقول عليها كارسينوجينيك سيلز، وعن الامبلانتد اورجانز والسيلز الانفكتد باي فيروس، ودي بتطلع كيميكال سبستانس از بيرفورين عشان تعمل perforation of the membrane of the cell to allow the water to get inside the cell causing its destruction. يبقى في السؤال اللي قدامي ده طالما بيقول لي engulfing phagocytic cells innate immunity except يبقى except مين؟ except الناتشورال كيلر. ناتشورال كيلر هنا مش بتشتغل as antigen presenting cell. السؤال اللي بعد كده بيقول لحضرتك lymphatic fluid. lymphatic fluid طبعا اللي هو الليمف اللي حضرتك كل البلازما كومبوننتس except طبعا الار بي سيز وطبعا في great amount of WBCs. طبعا الليمفاتيك فلويد ده بيقول لك it is a filtrate of the blood as in urine او as urine ولا is completely separated from the circulatory system for the blood ولا carries both RBCs and WBCs او red blood cells and white blood cells ولا functions in adaptive immunity but not innate immunity. والله لما اقول لحضرتك ان الليمفاتيك فلويد ده بيجي ازاي؟ حضرتك عارف ان الليمف نود بيبقى داخل ليها ارتري وخارج منها فين، يعني هي بادي اورجن. يبقى البلاد اللي هيدخل الليمف نود هنا هتعمل سكويزنج اوف ذا بلاد بلازما او هتعمل فلتريشن للبلاد بلازما. لما تعمل فلتريشن للبلاد وتاخد البلازما يبقى هي هتعمل برودكشن اوف دبليو بي سيز. طب الليوكوسايتس اللي هتطلع مع البلازما دي خلاص بقى ده اسمه ليمف. طب هو في حاجه خدناها بيحصل فيها فلتريشن بالشكل ده؟ فاكر النيفرون بتاع الكدني؟ برضو هنا بيحصل فلتريشن وكل البلازما كومبوننتس باس ثرو ذا بومان كابسول اكسبت طبعا البروتين والبلاد سيلز. يبقى انا كده برضو عملت سكويزنج البلاد بلازما. يبقى لما اقول لك الفلويد او الليمفاتيك الليمف او الليمفاتيك فلويد دون زي مين؟ ارجع للسؤال تاني. ترجع للسؤال كده يقول لك the lymphatic fluid is a filtrate of blood
as is urine. يبقى على طول دي الإجابة. طب لما تقول لي ده complete separation from the circulatory system، مين قال مش كل الليمف بتبقى carried on the أو carried by the superior vena cava to the right atrium of the heart؟ لا، ما هو اتقابلهم. يقول لي carry both RBCs، مفيش RBCs، مفيش red blood cells أصلا على في الليمف. بيقول لك function is adaptive immunity but not innate immunity. لا، ده adaptive immunity وعنده ماكروفاجس وكده as innate immunity. يبقى على طول الإجابة تبقى is filtrate of the blood as is urine. شوف السؤال اللي بعده. antihistamine treatment reduce dot. هو لازم ابقى اعرف الهيستامين بيعمل ايه الحقيقه عشان اعرف الانتي هيستامين هيعمل تريتمنت عشان يعمل ريديوس ايه. طب نشوف التشويس اللي عندك. blood vessel dilation, phagocytosis of antigen, MHC present by the macrophages, the secondary immune response. تقول لي طب هو الانتي هيستامين هتعمل ايه في دول؟ طب يبقى لازم ارجع هنا اروح للماست سيلز واقول لحضرتك ان الماست سيلز بتعمل سكريشن اوف هيستامين، والهيستامين ده بيعمل دايليشن اوف ارتريولز اند بلاد كابيلاريز. ولما يحصل دايليشن للارتريولز ده معناه ايه؟ معناه ان البورز ان ذا ممبرين اوف ذا بلاد كابيلاريز increase so that allow the chemokines and the white blood cells to pass from the circulatory system or from the blood vessels to the site of injury. طيب يبقى معنى كده ان الانفلاميشن عشان يحصل انا محتاج هيستامين، والهيستامين دي هتعمل دايليشن للبلاد كابيلاريز. طب يجي حد يقول لك طب ده انا عينيا محمره قوي. طب عينك محمره؟ لا، ده البلاد كابيلاريز كانت ضيقه قوي، احنا مش شايفين فيها البلاد، بس لما حصل لها دايليشن وسعت بقى البلاد فيها كتير بقيت شايفه. يقول لك ده الدكتور هيكتب لك انتي هيستامين. طب وايه انتي هيستامين دي؟ ما هو الهيستامين عمل دايليشن للبلاد كابيلاريز والارتريولز، احنا عايزين نقلل الايه؟ الدايليشن ده. يبقى الانتي هيستامين ده بيشتغل عكس الهيستامين. الهيستامين بيوسع لي البلاد كابيلاريز والارتريولز، يبقى الانتي هيستامين يشتغل عكس ده. تعال بص كده للسؤال تاني. بيقول لحضرتك دي انتي هيستامين او الهيستامين، هنا بيقول لحضرتك تريتمنت ريديوس مين؟ ريديوس اللي عمله الهيستامين. يبقى الاجابه هنا ريديوس بلاد فيسل دايليشن، ودي طبعا هي الايه؟ هي الاجابه، لان الدايليشن ده حصل بالهيستامين، يبقى الانتي هيستامين تقلل لي الايه؟ البلاد فيسل دايليشن. شو السؤال اللي بعده؟ بقول لك inflammatory response typically includes dots. الانفلاماتوري ريسبونس ده include ايه في دول؟ هنا بيقول لحضرتك clotting protein migrating away from the site of infection، ولا increased activity of the phagocytes in an inflamed area or the area where the inflammation takes place، ولا reduce the permeability of the blood vessels to conserve the plasma، ولا حضرتك inhibiting the release of white blood cells from the bone marrow. يا على ما توصل لاخر حاجه تكون انت نسيت السؤال اصلا كان بيقول لك ايه. السؤال بيقول لحضرتك ان الانفلاماتوري ريسبونس ده تيبيكالي زي ايه؟ يبقى على طول ده بيزود الاكتيفيتي اوف فاجوسايتس in an inflamed area. يبقى عشان في كيموكاينز هتطلع من البورز بتاعه الارتريولز والبلاد كابيلاريز هتروح للمكان اللي فيه الانجوري او اللي فيه انفكشن او كده، يبقى هنا زي الكيموكاينز اللي هتعمل اتراكشن للفاجوسايتس علشان تعمل فاجوسايتوسس للباثوجينز اللي في المكان. شوف السؤال اللي بعده. بيقول لحضرتك بكتيريا entering the body through a small cut in the skin. طب هنا بيقول لحضرتك التشويس اللي عند حضرتك بقول لك inactivate the erythrocytes، لما البكتيريا يحصل لها entering the body through small cut in the skin، يعني حصل سلاش في السكين ودخلت بكتيريا، يحصل ايه؟ هنا بيقول لك inactivate the erythrocytes، ولا stimulate the release of interferon، ولا stimulate the natural killer cell activity، ولا activate a group of protein called complements. امشي واحده واحده كده. هو لما اقول لحضرتك inactivate erythrocytes، الاريثروسايتس اللي هي الار بي سيز، طب والار بي سيز ايه علاقتها بالموضوع؟ ما تنفعش. طب نيجي للبي stimulate the release of interferon. هو قال لي ان الفيروس عمل انفكشن، ده بيقول لي ده بكتيريا، طب يبقى خلاص هشيل الحكايه دي كمان. طب هنا stimulate natural killer cell activity،
طب هي البكتيريا لما تدخل من ده هتعمل بس ستيميوليت الناتشورال كيلر، ولا تعمل اكتيفيت ا جروب اوف بروتين كولد كومبلمنتس؟ يبقى هنا دي الرايت انسر. شوف السؤال اللي بعده، بيقول لحضرتك adaptive immunity depends on. خلي بالك adaptive immunity يعني ايه؟ يعني specific immunity، يعني acquired immunity. طب بيقول لك ان acquired immunity دي او adaptive immunity depends on ايه؟ ده treatments group of pathogen، ولا pathogen specific recognition او recognition، ولا material provision of the antibodies to the offspring، ولا plant being exposed to new pathogen؟ مين في دول اقدر اعتبرها يعني adaptive immunity؟ طبعا لما يقول لي adaptive immunity يبقى انا هنا بدور على مين؟ بدور على الباثوجين specific recognition. يبقى على طول هنا ده الاجابه بتاع الادابتيف immunity. عشان وقت قليل نلحق ناخد كام سؤال. يقول لك هنا a key part of the humoral immunity response is. خلي بالك humoral يعني ايه؟ humoral سامعك بتقول لي يعني انتي بودي ميديتد، يعني هيعمل انتي بوديز. طب هنا بقول لك the attack of cytotoxic T cells on the infected host cells. هو cytotoxic T cells دي humoral؟ طب اللي بعدها the production of antibody by plasma cells. طيب the perforation of the infected host cells by perforin، ولا the attack of phagocytes on the living pathogen؟ باختصار لما يقول لي هيومورال يبقى على طول انتي بودي اللي هتطلع من البي بلازما سيلز. وطبعا السيتوتوكسيك والبرفورين والفاجوسايتس دول مش هيومورال اميونيتي. السؤال اللي بعده بيقول لك the receptors on T cells and B cells bind to. الريسبتور بتاع التي سيلز والبي سيلز bind to مين؟ انتي بوديز، ولا انتيجينز، ولا ناتشورال كيلر سيلز، ولا اميونو جلوبولين؟ برضو بالذكاء كده تقول لي ما الاميونو جلوبولين هي الانتي بودي، يبقى كويس دي استبعدنا اتنين. طب وبعدين يبقى هنا انتيجين ولا ناتشورال كيلر سيل؟ الله، هو التي سيلز والبي سيلز الريسبتورز بتاعتهم هيعملوا اتاك مع الناتشورال كيلر ولا مع الانتيجين؟ مع الانتيجين طبعا. اصلا الانتيجين ده الناس تقول عليه انتي بودي جينيريتور. يعني ايه انتي بودي جينيريتور؟ يعني الحاجه اللي بتعمل انتي بوديز، يعني اللي تعمل اميون ريسبونس عندنا اقول عليها انتيجين. شو السؤال اللي بعده؟ انتيجينز ار، برضه بيقول لك الانتيجين دي ايه؟ بروتين embedded in the B cell membrane، ولا ده بروتين that consists of two light and two heavy polypeptide chain. خلي بالك بيقول لك انتيجين مش انتي بودي يعني. وبعدين هنا بيقول لك foreign molecule that cause the generation of the antibodies، ولا بروتين released during an inflammatory response. طب هو هعمل inflammatory response هروح ادخل لي انتيجين جاي من بره، ولا ده لازم يبقى foreign molecule؟ وانا قلت يعني ايه انتيجين؟ انتيجين يعني انتي بودي جينيريتور، يعني ده بيعمل انتي بودي. يبقى الاجابه خلاص سهله اهي، بقول لك ان ده foreign molecule that causes generation of antibody. وعشان كده نقول عليه بدل ما اقول عليه انتي بودي جينيريتور خدت انتي من كلمه انتي بودي وجين من جينيريتور، فبقى اسمه انتي بودي جينيريتور او انتيجين. السؤال اللي بعد كده بيقول لحضرتك a newborn who accidentally gave a drug that destroyed the thymus would most likely ايه؟ طيب البيبي ده اللي اتولد حصل اخد دراج. طب والدراج ده عمل ايه؟ عمل كونتراكشن، عمل ديستراكشن اوف تايمس جلاند. ده هيبقى عنده ليكنج اوف هيومرال اميونيتي، ولا بي unable to genetically rearrange the antigen receptors، ولا be unable to differentiate and mature T cells، ولا have a reduced number of B cells and unable to form antibody؟ يقول لحضرتك والله لو انا عملت ديستراكشن للثايموس جلاند دي بتطلع ثايموسين اللي مسؤول عن الماتيوريشن اند ديفرنشيشن اوف تي سيلز، يبقى على طول الاجابه unable to differentiate and mature T cells. اصدقائي واعزائي طلبه طلاب الثانويه العامه، الحقيقه ده نهايه الوقت بتاعنا. ان شاء الله نتقابل الحلقه الجايه ان شاء الله نبدا باذن الله في الدي ان ايه. ان شاء الله اشوف حضراتكم على خير. شكرا لحضراتكم والى اللقاء.